تنكي؟ ايه؟ انت كنت تعرف انه ابو عصام كان متجوز؟ ايه انا اللي بعرف انه كان متجوز. وليش ما خبرتني؟ ليش حتى خبرك؟ رحت لعند ابو ظافر قلت له خليني افضحه لابو عصام، قام ما رضي، بهدلني وعمل حاله ماله دريان. بهدلك؟ ولك ايه بهدلني وقلعني، شوي تاني كان راح ابنه وشغيله ضربوني بس نفدت بجلدي. بتعرف؟ ايه؟ راح تضل طول عمرك تحب العاطل. الله يسامحك يا ابو الحكم، انا بحب العاطل؟ ليش ما شفت ابو عصام واهل حارته شو عملوا فيني؟ شو عملوا فيك؟ ولا انت شو عملت فيهم؟ ايوه نغمة جديدة هي لك ابو الحكم، شافك صفيت معهم. لا صفيت معهم ولا صفيت معك، الحق بده ينحكى. بتعرف اذا حكيت على ابو عصام بالعاطل وطلع متجوز كانوا قاموا قيامتك. والله بهي معك حقي، والله كان العقيد معتز شلخني شبريتين جاب اجلي، بس الله ستر. يلا يلا هوينا هوينا، بدنا نعرف نترزق. يلا يلا. إيه، لحظة شوي، مش كأنه المحل محلك والله عم تقلعني، رايح لحالي رايح. العمى شو هالزلمة ها؟ ماله صاحب. العاطل عاطل. شو؟